سلام سلام، اهلا البنات، جيتكم فيديو جديد، روتين جديد. كالعادة جبتكم معايا لاحضان الطبيعة تستمتعوا. كالعادة وين نروح نديكم معايا. درت دوره خرجه، تنجموا تقولوا للجبل، مكان او فضاء عائلي كما راكم تشوفوا، مخصص للعائلات 100%. ابقوا للاخير، فيديو متنوع ان شاء الله. نبدأ فيديو اليوم بالصلاة والسلام على رسول الله. كالعادة جبتكم معايا هنا لهذا المكان، كما قلت لكم راحة نفسية، فوت أمسية، وش نقول لكم، ريحنا من الضجيج والتعب، وتعرفوا تاع ال week-end تاع كامل الأسبوع. درنا دورة كما راكم تشاهدوا، واكيد كي نخرج لازم نهز لكم مقاطع وفيديوهات كما عودتكم. ابقوا للاخير وما تنساوش ال like، واللي مازال ما اشتركتش نقولها اشتركي وش تستناي باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. هذا مكان، وهنا الفيديو تاعنا كما قلت لكم راهو متنوع. ابقوا للاخير تشوفوا وين رحت، وين معروضة، وش لبست. فيه بزاف حوايج، فيه قهوة العروس، عشاء تاع العروس، حنة، ديكور حنة العروس. على بالي هادو هما الفيديوهات اللي تحبوهم البنات، على بالي تحبوا تنوع في المحتوى، وانا درت لكم بخاطركم وهزيت لكم من كل حديقة شوية شوية. هذا مكان، هذا المكان وش نقول لكم، كما قلت لكم في الأول راحة نفسية، نظافة، قايمين صراحة، خاصة النظافة عجبت لي. كما دوك تشوفوا في واحد المقطع كي بعد ما فرغت la piscine كامل كيفاه تريتاوها، كيفاه نظفوها، كيفاه داروا لها الكلور، ما شاء الله. حتى اللي يروح ما يخافش، بلاصة نظيفة، وهذاك هو اللي يهمنا احنا، صحة ولادنا والبلاصة اللي يروحوا لها تكون نظيفة. هنا كاين في الجهة الأخرى piscine ثانية، هنا deux piscines إذا لاحظتوا صورتهم لكم الاثنين، الأولى والثانية. مكان ننصحكم به، تترفهوا على أنفسكم، تديو وليداتكم، ما عندكمش الأولاد، ما عندكمش، نجموا تروحوا تقعدوا تشربوا قهوة وتريحوا مع ريسانكم، ترتاحوا، ولا مثلا تاكلوا برا ولا تتعشوا برا في الهواء، في الجبل. الهواء نقي 100%، هايل. هنا مع كي كملوا البنات جاعوا، اي جبت لهم واحد الفريت، باش نقول لكم تخاطفنا عليها، frites jamais كليناها تبان لي. Pourtant ديما نديروا les frites، mais هاد الفريت صراحة بنة عالمية. انا واحدة من الناس ندير ريجيم ما ناكلش المقلي بزاف، لكن كليت معاهم. هذا مكان، وهنا صورت لكم كما قلت لكم المكان، كيفاه نظيف وكيفاه بعد ما كملوا كيفاه عدلوا، parce que فيه les soirées في المساء، يجيو les familles في الليل يتعشاو كامل. حنا رحنا في النهار ما رحناش في الليل. هنا كي جينا خارجين هزيت لكم مقتطفات وهما ينظفوا فيها، كيفاه ستفوا الكراسة، كيفاه رجعوا كل حاجة لبلاصتها، ما شاء الله. صراحة هادو هما الأماكن اللي يرتاح فيهم الإنسان ويحب بلاصة كيما هكا نظيفة في الشميسة وفي الهواء، رحمة ربي. نرجعوا لروتيننا الثاني تاع العرس بعد بيومين ولا زدنا رحنا، كنا معروضين في عرس تاع ولد خال راجلي، فات عرس بالطبع. واش نقول لكم، قهوة العروس ما شاء الله هايلة، كانت قهوة هايلة، حلويات تقليدية كالعادة، مقروض يذوب في الفم، بقلاوة جوز ولوز بالمكسرات التزيين تاعها، كعكعات على ما أظن باللوز يذوبوا ذوبان صراحة جدد، ما مش يابسين، ديري المك يذوبوا في اليد. الغريبية واش نقول لكم، واحد الغريبية بريستيج هايلة هايلة هايلة. أنا ما نحبش الغريبية لكن صراحة بقات لي في خاطري. وداروا قهوة وتاي وكاوكاو كما راكم تشاهدوا، كانت l'ambiance واش نقول لكم، ما صورت لكمش احتراما للعائلات والبنات اللي فما، ما تصلحش نصوروا الناس كما تعرفوا. كما وزاد عمي اليوتيوب منع عنا الغنى ومنع عنا كل شيء، رحنا معاقبين. ما عادش نحط لكم مقتطفات تعزوا معليش، لكن هكاك وديتكم معايا. ديروا دوره. هنا ديكور تاع العروسة واش نقول لكم ثاني كان ما شاء الله ديكور هايل. دارت البقالات، دارت الحنة، التصديره تاعها كانت واش نقول لكم top du top، هايلة هايلة تاع بنات البلاد صح. كانت التصديره يعني غاية في الروعة. le thème تاعها دارته في ال bleu parce que la robe تاعها تاع الفرقاني هايلة بالثقيل ب gilet في ال bleu. دارت بزاف حوايج ما نقدرش يعني نقول لكم واش دارت كامل، لكن هزيت لكم مقتطفات. ربي يهني العروسين ان شاء الله والف مبروك ليهم المرة الثانية. كيما قلت لكم هنا باش تحني العروس صحابتها راهم يستناو فيها، والبنات كيما راكم تشاهدوا راهم ماشيين كامل اللي يستناو يخرجوها. وهنا وقت العشاء هزيت لكم ثاني مقتطفات من العشاء، ثاني كان عشاء بالطبع. هذا واش نقدروا نقولوا، الحمد لله على كل حال. المهم l'ambiance كانت ambiance هايلة. لكن العشاء واش عجبتني الشوربة يا دلالي. انا ما نحبش الشوربة ومانيش موالفه ناكل الشوربة في العراس، لكن هذه الشوربة واش نقول لكم عالمية، بنه عالمية. شتو تخاطفنا عليها البنات، تخاطفنا عليها، ما بقاتش زغبه ثاني la salle كامل، ما بقاتش الشوربة هذيك، ما بقاتش الشوربة on dirait داروها الفرد عبد. شوربة هايلة هايلة واش نقول لكم. كانت طاجين الجبن، شوربة hors d'œuvre، dessert كيما راكم تشاهدوا. وكانت شخشوخة الظفر ثاني، شخشوخة الظفر كانت deux viandes باللحم غنمي والدجاج. كل شيء كان بنين الحمد لله. كان هذا هو فيديو اليوم، وهزيت لكم مقتطفات ثاني من وين كنت معروضة. هزيت لكم واش لبست، ابقاو للاخير يعني عادي كيما موالفه نتقاسم معاكم واش حوايج même simple، بصح نحب نتقاسم معاكم. هنا العروس وزعت البقالات على البنات راهم يصوروا، لقيتهم في التليفون حطيتهم لكم. المهم هنا كما قلت لكم كنت نوجد في روحي معروضة، وجدت هاد القندوره واش نقول لكم خفيفة في الساتان هايلة مريحه مع les accessoires دوك تشوفوهم، مع هاد الصنا الصيف تاعي برعاية ايفوريا. زدت شريت هذه هايلة هايلة، كل وين décorer معكم نقول نحطه لكم، ديروا capture اذا عجبتكم. صراحة اول مرة نشريها انا لانه الاخرى خلصت لي. هذه هايلة هايلة صراحة، انا عجبت لي، قلت لي مالا ن partager ها مع حبيباتي وصديقاتي، ممكن يديو افكار اللي كانت حابة تشري. وكنت نخير هنا في les boucles واش راح ندير معها اكسسوار، لقيت هذو جبتهم، ايا خيرت هذو، تبان لي بين هذو وهذو. المهم هزيت الكبار وخليت الصغار نخير واحدة فيهم. كي نخير درك نقول لكم البنات ان شاء الله تبان لي نخير هذوك parce que يبانوا style و tendance. هيا خيرت هذو، تحت القرعة على هذو في الاخير. ومن بعد تفكرت ال éventail parce que مازالت سخانه، الشمس تاع الرعد هاد الايامات اوت راهو يعصر في روحو كل عشية رعد، اللهم غيثا نافعا. وجدت روحي، المهم كنت معروضة، وجدت هاد ال pochette، وجدت بزاف حوايج. المهم زيدت لكم شوية شوية شوية، الفيديو راه واضح. وشريت واحد ال fond de teint، صراحة عندي مده ما شريتش fond de teint، انا ما يوالمونيش البنات وجهي le jour اللي ما نديرش ماكياج، دائما نقول لكم هذه النقطة. لكن احيانا تكوني معروضة تحبي تغيري شوية. كنت نستعمل بكري خلاص وحده BB crème في فينوس هايلة هايلة البنات صراحة، ومن بعد داروا فيها rupture ما زدتش لقيتها. اي المرة هذه قالوا لي بلي جابوا في بلاصتها هذه سيسي، راح يعني نجربها ونقول لكم رايي. وجربتها صراحة وقعدت مده ما درتش المونتاج الفيديو هذا، وين ندير المونتاج الفيديو لقيتها باللي BB crème خير، وسيسي هذه تشبه لها شوية لكن مش كيفها. ان شاء الله يرجعوا لنا BB crème. هذا ما كان، هادو هما الاراء تاعي في هذا الفيديو. وزدت هاد ال claquettes تخرج مع كلش. ما تنساوش ال like، ابقاو على خير البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله.